بسم الله. واش السي الصباح؟ اخير. كيف ريحي. حالك؟ لاباس؟ واش راكي؟ الحمد لله، الحمد لله. اه. واش هبلتنا يا اخويا، هبلتنا. الحمد أحمد لله. ربي. الحمد لله. معاهم فرحانين. اعطينا صحة، هانيك تكمل حياتك وخلاص. الحمد لله. هذا وين نريد. والله واحمد ربي ثانيك عندك يماك. الحمد لله. عندك يماك صنديدة. عايشك. لو كان ما زربتو منها زاد خسرت خوتها في الطريق. ما عندي خويا تاني. لا لا، ماشي مشكل، لا لا، بلا مزيتي. لا، لا. والله العظيم غير نضيع. لا لا، بلا مزيتي، بلا مزيتي. هذا وين كنت مع عمي. عمي رابح. رفدني في الطونوبيل، قلت له قبل كنا لهنا في بودواو. قلت له عمي رابح دير لي الغنية تاع يا خالي يا خالي، قرا لي في الطريق وقال لي اهبط. نزلوا غير خالد مني. يديك. مليحة مليحة، ولا الدم لوجهه. وليدي خالك وعمك راهم كاع هما كيف في كيف، كاع الشارع. كيف كيف، ماشي مشكل. فهمت؟ ما تلوموش، والله ما كان مريح، والله ما كان مريح. الحمد لله. الراقي هذاك اللي جا مع صاحبك موح هو اللي جابه. عمك هو اللي جابه، رجع كل غزال. الحمد لله. وهاي بنت خالتك هذيك ندولها ان شاء الله ربي يشفيها. ربي يهديه. والله قال لك راهي ربي. تمشي وتهضر وحدها، واش تا وليد اختي وهي بنت اختي. ربي. بصح انا يدور إنسان عليهم. يهضر. لا يفلح الساحر حيث اتى. هكذا. حسبنا الله ونعم سحرونا، الوكيل. حبوا يوخذوني في رابع. ربي قريب مسحوا لي فمي. ماشي مشكل، ماشي مشكل، المرض يبرى. قريب. المرض يبرى، هذا الشيء هذا اللي انسان واعر. يسعى، انسان يسعى الحمد ويعاود لله. يصحح الغلطة تاعو. الحمد لله. يضحك. متى يا اختي سامية يلعبوا قدامك هنايا هكذا عران تاع دراري روح تقول لهم غزت نتعشاو، في راسي. روح نتعشاو بالرئيس. صافي خلص عليك. خلصوا على رابع، باعوا الورد قال لي. ما زالوا مكمل. روح. الحمد لله. الحمد لله.